السلام عليكم الاخوات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ مبروك عيدكم، تعيدوا بالصحه والهنا ان شاء الله يا ربي، تعيدوا ان شاء الله يا ربي. في هذا الفيديو ما كنتش غادي نصور الصراحه، ولكن قلت علاش لا ما نصوروش. قلت لكم لحسن جبرتوني انا في الدار ديالي، عندي واحد الدويره خارج طنجه كنجي ليله في الصيفيه وداكشي، ودابا جبرتوني جالسه فيها وقلت علاش لا ما نصوروش معكم وندخل عليكم شويه الاجواء ونساريكم في الطبيعه اللي كنشوفها قدامي. حتى انا خصني نتوما نشارككم فيها. خليكم معنا لاخر الفيديو، واذا بغيتوا لا عجبتكم شي حاجه بغيتوا شي حاجه قولوها لي، نبقى نعمل لكم فيديو عليها. هادشي ما كان نشارككم في الغديوه ديالي وداكشي، حتى انا ما كنتش ناويه الصراحه نعمل فيديو. دابا الخوت انا الصراحه صورت لكم التصاور اللي كانوا عندي، ما كنتش ناويه نعمل فيديو. دابا نخرج نساليكم شويه في الغريسه ديالي ونفوج عليكم شويه دابا مع هاد الحجر الصحي. الحمد لله الحمد لله على كل حال. أخوات تفاءلوا بالخير تجدونه، الحمد لله على كل حال. والإنسان يستغفر ويصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام ويدعي، وعسى ربي الحبيب يفرج علينا هادشي اللي كنطلبو بسيدي ربي. وها الغرسة ديالي اخوات وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى نلقاكم بخير على خير. ايوا نتمنى تدعموني وتعملوا جيم واشتراك. السلام عليكم.